Ok, assalamu alaikum wa rahmatullah. Alors, on va continuer notre cours. المرة اللي دازت كنت عطيت لكم دي exercices d'évaluation كيتعلقوا بهاد لا بارتي ديال soupape d'échappement rapide. Ok. Alors, هنايا on a demandé quelques questions يعني ce sont des questions d'évaluation. Alors هاد les questions d'évaluation مهمين حيتاش تيكونوا بحال زعما الا بغينا نقولوا بحال ان ريزومي في الحوايج اللي خاص فريمون تعقلوا عليهم وتكونوا فاهمينهم، ماشي غير تعقلوا عليهم مي تكونوا فاهمينهم. Alors on commence. Donc la première question شنو هي؟ c'est quel composant utilise-t-on pour atténuer le bruit d'un orifice d'échappement؟ يعني فاش كيكون l'air في l'échappement غادي يخرج الريح مثلا لا شامبر افون ولا اريير ديال ان فيغان، شنو هو ليليمون اللي كنديروه باش نقصوا من داك لو بروي؟ هنا سورتو هاد لا بارتي كتكون مهمه بزاف فاش كتكون مثلا لي فيران كبارين وكيكون عندنا بزاف ديال لي فيران كيخدموا او ميم طون. دونك هنا في هاد الحاله كيكون واحد البروي اللي هو كبير بزاف، دونك هنا ضروري خصنا نستعملو هاد ليليمون هذا باش نقصوا من داك لو بروي ديال ديال لي شابون. اوكي دونك شنو هو لو كومبوزو اللي كنستعملوه؟ tout simplement هو سي لو سيلونسيو. داكوغ دونك هاد لو سيلونسيو لو سامبول ديالو راه معروف دونك تقدروا تشوفوه. كان ديجا صيفط ليا العوامي ان شيما دونك داير فيه ديجا هاد ليليمون ديال الانتي بروي اللي هو لو سيلونسيو في ان مونتاج. جو بونس ديجا كان بارطاجيه معكم وقيله في الجروب، جو سي با واش كان بارطاج في الجروب ولا لا، دو فاصون انا باقي عاقل بانه صيفطوا ليا. الوغ لا دوزيام كيستيون شنو هي؟ quel composant a la particularité de laisser circuler l'air en seule direction ou là une seule direction؟ شنو هو لو كومبوزو اللي كيخلي الريح يدوز غير في اتجاه واحد ويبلوكيه في الاتجاه الاخر؟ هذا معروف دونك هو لو كلابي اونتي روتور. دونك نتوما هاد لي كيستيون حنا كنجاوبو عليهم او ميم طون نتوما حاولوا تحطوا مثلا لو سامبول حداها، داكوغ باش هنا تبقاو عاقلين على هاد ليليمون هذا. Alors, troisième question, nommer les deux modes de commande qui permettent de contrôler la vitesse de Vera. D'accord? Donc, حنايا كنا هضرنا على la régulation de vitesse ولا le contrôle de vitesse de Vera، وكنا هضرنا على زوج ديال لي مود هو اللي كنستعملوهم. دونك هنا كنا قلنا لو مود في l'alimentation يعني l'étranglement de l'air d'alimentation، هذا لو مود الاولاني، وعندنا اوسي l'étranglement de l'air فاش في l'échappement. داكور دونك هادو هما زوج ديال لي مود اللي يمكن لينا نتحكموا بهم في لا فيتاس ديال لو فيغان. اوكي ساشون كو كنا هضرنا على هاد القضيه هادي انه قلنا لي ترونغلومون دي لير في لي شابون كيكون فافوريزي، من الاحسن كنستعملوا هذا احسن لانه في هاد الحاله لو فيران كيكون اولا البيستون اللي كاين لداخل في الفيران فاش كيبقى يتحرك. دونك هنا كيلقى واحد لا بريسيون هنايا وواحد لا بريسيون هنايا، سي كوم سي كيبقى عندنا دو كوسان دير. داكور دونك لير من هنايا ولير من هنا، سا بيرمي دافوار واحد لا فيتاس اللي هي بيان ريغولي. Bien. Alors, quatrième question. Si l'on veut régler uniquement la vitesse de sortie d'un vérin à double effet, quel composant doit-on utiliser? Donc, il a besoin de la régulation de vitesse uniquement pour la sortie. D'accord? Le vérin. شنو هو؟ Donc, on a l'étranglement réglable avec la paix anti-retour. Ou là, régulateur de débit unidirectionnel. دونك عنده جوج تسميات، دونك عنده هاد التسميه هادي. دونك هنا كنهضروا على لا فونكسيون سي ان اترونغلومون ريغلابل معاه كتكون واحد الكلابي اونتي روتور. اوكي اولا سكون ابيل ان ريغولاتور دي ديبي اوني ديريكسيونيل. Si un composant comporte, cinquième question هنايا, l'identification 2.02, quel est son rôle؟ شنو هو لو رول ديال هاد ليليمون؟ داكور في هاد ليدونتيفيكاسيون 2.02. دونك هادي كتردنا ليك لا بارتي الاول اللي كنا هضرنا على ليدونتيفيكاسيون ديال لي كومبوزون. الوغ هنا سي هاد لو كومبوزون هذا il sert à régler la phase positive ou la sortie ديال l'actionneur du groupe 2. هنا عندنا بليزيور اكسيونور مثلا فيران واحد فيران دو، دونك هنا كنهضروا على الفيران دو، وهنا ديك بوان 02 شنو كتعني؟ كتعنينا بانه
كيريغل ديك لا فيتاس في لا سورتي ديال ديك لو فيران. دونك الريغلاج يقدر يكون ريغلاج دو فيتاس ولا افيك تمبوريزاسيون او لا كوموند افيك بريسيون فاصون. دونك هنايا كي انترفوني بور ريغلي لا فاز بوزيتيف سيتادير لا سورتي ديال لو فيران. ولي نومبر امبير اللي كيكون هنا 2.03 دونك هنا كتكون لا فاز نيجاتيف او لا غونتري ديال الفيران. دونك هادي نرجعو لديك لا بارتي الاولى اللي كنا شفناها اون سال دو كور، ديك الساعه كنا مازال ما حبسناش القرايه. دونك غادي تلقاو هاد لي زيليمون هادو. ديجا هادشي اللي كنا حنا كنشوفوه راه ماشي باش غنشوفوه ندوزو، مي كل حاجه شفناها راه غادي تستعمل من بعد. Sixième question, pour augmenter la vitesse de rappel d'un vérin à simple effet, quel composant doit-on utiliser? Donc هنايا مثلا la vitesse de rappel ديال un vérin simple effet يعني فاش كيرجع ديك لو فيران، لو فيران حنا قلنا simple effet تيرجعو لو غوسور. دونك حنا ديك لا فيتاس ديالو باش نطلعوها شنو خصنا نستعملو؟ دونك سامبل سهله كنا شفناها اون سوباب، كنستعملو اون سوباب ديشابمون رابيد. اوكي دونك هاد لا سوباب ديشابمون رابيد داكوغ فيها واحد لوريفيس اللي كيكون كبير داكوغ تيكون قريبه لاش الفيران. دونك باش داك الريح ما يبقاش يدوز كاع من ديك لي تويو عادي يوصل للديستريبيتور عادي ايفاكويا من ديك لوريفيس ديال الديستريبيتور اللي كيكون صغير. دونك هنا كندير واحد السوباب ديشابمون رابيد اللي كيكون عندها داك لوريفيس ديالها كبير وكيسمح بانه تخرج واحد لا كونتيتي كبيره ديال الريح اون ميم طون. وفي هاد الحاله الفيران فاش كيجي راجع ما كيلقاش واحد لا ريزيستونس ديال لير اون فاس ليه اللي كتنقص من لا فيتاس ديالو. في هاد الحاله هادي لو فيران تيرجع بواحد لا فيتاس اللي هي طالعه. دونك هذا هو لو رول ديال اون سوباب ديشابمون رابيد. Septième question, avec l'étranglement sur l'aire d'alimentation d'un vérin à double effet, à quel moment la pression commence-t-elle à s'élever à l'intérieur du cylindre? D'accord? يعني فاش كنديروا l'étranglement ديال l'air في l'alimentation. OK donc le vérin فاش كيخرج في هاد الحاله هادي دونك سيتادير يعني لا سورسي ديال الفيران. دونك اون فوا كيخرج دونك هنا في اي من هي الوقيته اللي كيبدا فيها ديك لا بريسيون داكوغ à l'intérieur ديال السيلندر سيتادير لو تيوب الكادر او لو كور ديال لو فيران. دونك كتبدا واحد لا بريسيون كتزاد. كنلاحظوا بان لا بريسيون في داك لا شامبر اريير ديال لو فيران كتبقى غاديه وكتزاد. دونك امتى لا بريسيون كتزاد؟ tout simplement في الاول الفيران راه تيخرج داكوغ. دونك هنا لا بريسيون كتزاد فاش اون فان دو كورس سورمون سيتادير ان لو فيران فاش كيوصل ديك لا فان دو كورس ما كيبقاش صافي يزيد باقي يخرج. دونك لو ديبي او لا بريسيون كتبقى الريح كيبقى مازال تيدخل في داك لا شامبر اريير. اوكي دونك هنا فاش الريح مازال كيبقى غادي وتيدخل دونك هنا في هاد الحاله كنلاحظوا بان ديك لا بريسيون غاديه وكتطلع. اوكي دونك في هاد الحاله الريح تيوقف فاش كتساوى ديك لا بريسيون اللي عندنا في لا شامبر دير اريير ديال لو فيران مع لا بريسيون ديال ليمونطاسيون. في هاد الحاله فاش كيكون واحد ليكيليبر سي بون دونك لا بريسيون ما كتزادش. Alors, huitième question. Quel mode de commande permet le réglage stable du déplacement de la tige de vérin? Donc, un mode de commande, d'accord, permet de réglage stable du vérin. Donc, هذه راه هضرنا عليها فاش جاوبنا على les modes de commande ديال vitesse ديال vérin. Donc, هذه c'est le commande le mode de commande قلنا هو l'échappement. علاش؟ لانه في هذه الحاله il permet d'avoir deux coussins d'air في زوج ديال les côtés ديال piston. D'accord, la chambre arrière ou la chambre avant, c'est bien ça. L'étranglement sur l'air d'échappement, voilà, parce que le piston devient coincé, d'accord, entre deux coussins d'air, c'est-à-dire كيبقى الريح عنده في هاد l'arrière و في l'avant ديالو. سي بيان. دونك هادو هما لي كوريكسيون بالنسبه ليفالياسيون. دونك هاد لي بارتي ديجا شفناها بالنسبه للكونترول دي فيتاس لي سوباب ديشابمون حتى هي ديجا شفناها. اوكي فوالا دونك كان باقي لنا كنا فوالا كنا المره اللي دازت هضرنا على لي طومبوريزاتور. اوكي وعندنا هاد لي كيسيون ديفالياسيون اللي متعلقين بهم. اوكي دونك حتى هما غادي نحاولوا نجاوبوهم ونشرحوا لي كيسيون لي ريبونس.
ومن بعد ندوزو ليكزارسيس اللي كنت عطيت لكم اللي هو هذا. داكور دونك هنا راه كاين اللي صيفط ليا لا سوليسيون. اوكي دونك راه كاين الدراري اللي صيفط ليا لي سوليسيون. فوالا دونك هنا غادي نقترح عليكم لا بروبوزيسيون ديالي وتقارنوها. داكور يقدر يكون ان شونجمون سي با غراف، يعني كاين بليزيور سوليسيون اللي كنقدروا نلقاو بالنسبه لان سول بروبليم. دونك ليسونسيال انه تكون اون سيغتان لوجيك. اوكي وابخي نقدروا نديسكوتيو من هي اللي احسن. داكور ديما راه يقدر يكون واحد لافونتاج ديال هاد لا سوليسيون بارابور لهاد لا سوليسيون. الواحد الا تعمق مزيان في هاد الشيء هذا وكما نقولوا عطى حاول اناليزي داك لو شيما افيك توت لا لوجيك بوسيبل. Bien, donc l'exercice d'évaluation, donc اللي متعلق بديك لا بارتي ديال temporisateur pneumatique. donc هما هادو. Quels sont les trois éléments qui correspondent ou là qui composent un temporisateur. donc les trois éléments اللي كاينين في un temporisateur. voilà donc هما هادو. d'accord donc عندنا un régulateur de débit unidirectionnel. d'accord il y a un étranglement avec parallèle avec واحد الكلابي anti-rotor, un distributeur 3 sur 2 وعندنا un réservoir, un petit réservoir كتسمى un réservoir miniature. ok donc هما هادو. un distributeur 3 sur 2 à pilotage pneumatique. voilà donc هادي خصها ضروري تزاد. un étranglement avec clapet anti-rotor ou la régulateur de débit unidirectionnel, un réservoir miniature. d'accord. La deuxième question, si l'étranglement du temporisateur agit sur l'échappement, quel genre de temporisateur obtient. donc l'échappement c'est-à-dire لاحظوا مزيان هنايا هاد l'étranglement علاش كياجي هنا كياجي فاش ماشي في l'échappement مي في l'alimentation ديال الكوموند. اوكي دوك الرأس يدخل من هنايا وضروري كيدوز من هنايا. اوكي فاش كيجي خارج ما كيدوز مع هاد لو سونس اوفير ديال كلابي اونتي روتور. دونك هنايا الا جينا هاد لا كيسيون نجاوبوا عليها نرجعوا لهاد لي شيما. لاحظوا مزيان دونك فين عندنا لي شابمون هنايا. لاحظوا مزيان دونك لو سونس هذا بلوكي. اوكي لي شابمون خصو يكون هكا. دونك هاد لو سونس من هنايا لاحظوا مزيان هاد لو سونس الي اوفير. اوكي دونك هنا لو سونس الي اوفير. دونك هنايا ليترونغلومون كي اجي هاد الحاله هادي ماشي في لاليمونطاسيون مي في ليشابمون لانه ليشابمون فاش غادي يخرج الريح من هنايا فاش هاد لو ديستريبيتور يرجع لبلاصتو. دونك في هاد الحاله هادي كتكون بلوكي لو سونس بلوكي وكيدوز من هنايا مارش. الوغ دونك هادي سي temporisateur بالنسبة للآخر au déclenchement. voilà une temporisation au déclenchement. alors بالنسبة للديكلونشمون و لونكلونشمون دونك هذه الأغلبية ديال الدراري كتكون عندهم شوية ديال الفرق ما بين كيكون عندهم واحد المشكل باش يفرقوا ما بين الديكلونشمون و لونكلونشمون. alors واحد لا ديفينيسيون سامبل بيناتهم شنو هي. الديكلونشمون هو الباساج من ليطا اكتيف ليطا ديال الغوبو. هادي سي ديكلونشمون عقلوا عليها مزيان. لونكلونشمون هو العكس هو الباساج داكوغ من ليطا دو غوبو لاياش ليطا اكتيف. هذا هو لونكلونشمون وهذا هي الفرق ما بين ديكلونشمون و لونكلونشمون. Alors, la troisième question, quelle est la signification des rectangles en traits mixtes autour du symbole du temporisateur. d'accord. هاد الريكتانجل هذا فوالا دونك هاد الريكتانجل المستطيل اللي عندنا هنايا شنو هو المعنى ديالو شنو تعني. داكوغ هاد الخط المتقطع تعني تو سامبلومون بانه هاد لي زيليمون هادو اوكي راه ماشي مفرقين حنايا جمعناهم مي هما اصلا كاين واحد لو كومبوزون كيجمعهم هما ثلاثه. داكوغ هادو ما كيبانوش لينا حنا هكا كيكون ان سول كومبوزون من الداخل ديالو فيه هاد ثلاثه ديال لي زيليمون. دونك هذه هي لا سينيفيكاسيون ديالو. il indique qu'il s'agit d'une seule pièce. voilà unité complète. alors si l'on veut pour la quatrième question, si l'on veut qu'un temporisateur ne tient pas compte de la durée et du déplacement de la tige, d'accord, d'un vérin, que doit-on faire. ok alors هنا si l'on tient compte pardon بغيت غير نفيريفي واحد القضيه.
Voilà, c'est bon. Alors je reprends. Si l'on veut qu'un temporisateur ne tient pas compte de la théorie du déplacement de la tige du vérin, que doit-on faire? C'est-à-dire انه حنا كنديروا واحد التمبوريزاتور تيحسب لنا الوقت مثلا باش يرجع داك لو فيران. دونك حنا الا ما بغيناش ديك المده الزمنيه اللي كيستغرق هذاك لو فيران باش كيخرج. اوكي، دونك حنا ما بغيناش تدخل في الحساب. اوكي، دونك في هذه الحاله هذه لاحظوا مزيان هنا جوستومون. لو هنا لاحظوا مزيان دونك هنا في هذه الحاله هذه دونك راه لو فيران اون فوا كان اكسيونيو دونك كتجي هنا لا بريسيون، وهاد لا بريسيون في نفس الوقت كتكوموندي لنا هاد لو لو تومبوريزاتور. ça marche. دونك الا بغينا نقولوا انه في الوقيته فاش كيبدا يخرج الفيران حتى هنا كيبدا يحسب لنا الوقت. دونك حنا الا ما بغيناش هاد المده الزمنيه اللي غادي يخرج فيها الفيران تاثر في هاد لو كالكول ديال الوقت، ما خداش بعين الاعتبار. يعني سيتادير ان هاد التومبوريزاتور يبدا يحسب حتى يخرج لو فيران. في هاد الحاله شنو خصنا نديرو؟ تو سامبلومون هي لا سوليسيون اللي كنا شفنا من بعد، انه نزيدو سكون ابيل هاد لو كابتور فان كورس. يعني غادي يخرج الفيران حتى كيوصل ل 1 فوالا، عاد كيبدا يحسب التومبوريزاتور. في هاد الحاله هادي كنكونوا مأكدين انه الفيران ما داخلش ديك المده الزمنيه اللي كيستغرقها، ما داخلاش في الحساب. هنا سي لا سوليسيون سي اجوتي ان كابتور فان كورس، هذه مهمه بزاف. الوغ بالنسبه لهاد لا سوليسيون le module de temporisation, donc on utilise un vérin double effet pour comprimer et coller des composants. Donc on a باش كيكومبريماو مثلا des composants المدة الزمنية معينة. Alors on a lorsqu'on actionne un bouton poussoir, la tige du piston du vérin de la presse sort lentement. Ok, donc on a كتخرج بواحد لا فيتاس اللي هي كيما نقولوا lente ثقيلة lentement. Dès que la position de pressage est atteint, la position يعني ديال البريساج est atteint، يعني حتى كنوصلوا لديك لا كورس اللي حنا بغينا نوصل ليها. Alors la pression de pressage doit être maintenue pendant environ 6 secondes. D'accord. Donc هنا في هاد الحالة هادي فاش كيوصل هنايا لا كورس ديالو كيبقى واحد المدة ديال 6 ديال الثواني باش يدير لنا داك البريساج. داكوغ. يقدر يكون يكرافي شي حاجة اولا غير يضغط على شي حاجة. المهم المدة الزمنية اللي خص هاد لا بياس هادي تبقى فيها مضغوطة هي 6 ديال Une fois cette durée est écoulée, la tige du piston revient automatiquement à la position initiale. Une fois qu'un c'est la tige كترجع هنايا la position initiale ديالها. Pour recommencer l'opération, il est indispensable que la tige du piston soit revenue dans sa position initiale. باش نوليو عاوتاني نكومبريميو دي بياس او نضغطوهم، خاص ضروري بان هاد لا تيج هادي خاصها ضروري تكون رجعات لا بوزيسيون انيسيال ديالها. ميمكنش لينا هي مازال كترجع ونوليو عاوتاني نعطيوها اكسيون باش تولي تصدغط لنا هاد لي بياس هادو. داكوغ. Alors il ne doit pas y avoir de démarrage de cycle pendant la durée d'environ 5 secondes correspondant au temps de mise pour enlever la pièce usinée et mettre en place les pièces suivantes. C'est-à-dire ان فاش غادي يبدا فاش غادي ترجع هاد لا تيج لبلاصتها. داكوغ. خصنا نسينو واحد 5 ديال الثواني عاد نكومونديو لا سورسي ديالها من جديد. داكوغ. هاد 5 ديال الثواني المده الزمنيه اللي غتكون كافيه باش تحط اون نوفيل بياس هنايا اللي غادي تضغط. Alors la vitesse de rentrée de la tige doit être rapide tout en étant réglable. Ok, donc la vitesse ديال باش كترجع هاد لا تيج هادي باش كيدخل خاصها تكون نسبيا رابيد، ولكن في نفس الوقت يمكن لينا حنا نتحكموا فيها. سيتادير خصنا نزيدو واحد ليليمون باش نريغلو لا فيتاس ديالها. بيان. دوك لا سوليسيون هي هادي جو بروبوز. لاحظوا مزيان دوك هنا لي طومبوريزاتور هما كاين واحد سميتو واحد الريكتانغل داكوغ ميكست متقطع. دونك في هاد الحاله كنقولوا بان هاد سميتو هاد لي كومبوزون هادو راه مجموعين في اون سول بياس. نفس الشيء بالنسبه لهذا. الوغ دونك لا سوليسيون هي هادي. لاحظوا مزيان دوك هنا درنا ان كابتور فان دو كورس بالنسبه لا سورسي وواحد بالنسبه لا غونطري. داكوغ. دونك هنا ان 3 سيتادير فاش كيخرج عاد نكومونديو باش يرجع، وهنا ان 4 يعني حتى كيتاكسيونا هذا. ديك الساعه نقدروا نقولوا بانه راه نقدروا نكومونديو الفيران دابا باش يخرج. لاحظوا هنا لا فيتاس ديال لا ريغلاج. داكوغ. بالنسبه لا سورسي اوكي، وبالنسبه لا رونطري ديال الفيران. داكوغ.
لا لاحظتوا مزيان. دونك هنايا الريغلاج كيفاش كيكون هنايا في هاد الحالة كيكون الريغلاج في لي شابون. اوكي دونك سيتادير ان الريح فاش غادي يجي من هنايا دونك هنا في هاد الحالة غادي يدوز من هنا داكوغ بلو شومان اوفير. اوكي وهنا فاش غادي يجي لهنا غادي يلقى هادي مسدودة وغادي يخرج هاد لي ترونغلومون. دونك هنايا غادي يخرج لونطومون. اوكي نفس الشيء فاش الريح غادي يجي من هنا غادي يدوز بلو سونس باسون. اوكي دونك هنايا لي شابون غادي يدوز بلو سونس داكوغ ديال لي ترونغلومون. الوغ لاحظوا مزيان هنا فاش غادي نبغيو نكومونديو الفيران باش غادي يخرج. اوكي الوغ هنايا اون فا خصنا زوج حوايج. خاص هذا يكون اكسيوني سيتادير لا تيجرها دخلات وفي نفس الوقت او ميم طون لاحظوا مزيان لا لوجيك اي خصنا نكومونديوها داكوغ بان بوطون بوسوار. حنا اون فوا كنديرو لا كوموند اوكي وهاد لاكسيونور اولا هاد الكابتور غادي يكون ديجا اكسيوني. دونك هذا غادي غير تاكسيونا غادي يبدا يحسب 5 ديال الثواني هنايا. اوكي عاد داكوغ ناكسيونيو. دونك الا درنا قبل ما يسالي 5 ديال الثواني الا درنا هنايا واحد لا كوموند داكوغ ما غاديش يخرج داكوغ لان هنايا مازال ما سالاش 5 ديال الثواني مازال ما عندناش السينيال هنا بنوماتيك. دونك حتى كيسالي 5 ديال الثواني عاد غادي نوركم صافي. دونك هنا مثلا الا كان داز 2 ديال الثواني وركنا هنا وطلقنا يدينا فاش غادي دوز 5 ديال الثواني راه ما غايدوش خاصنا نوليو ناكسيونيو داكوغ لان هنا عندنا ان كابتور اولا ان ديستريبيتور مونوستابل ستادير انه حتى دوز 5 ديال الثواني هنايا. اوكي كيحسب لنا هذا 5 ديال الثواني مناياش من الوقيته اللي تاكسيونا فيها هاد الديستريبيتور هذا اولا هاد الكابتور عاد ناكسيونيو هاد لو بوطون بوسوار بيان. دونك اون فوا درناها دونك شنو غادي يوقع دونك هنايا هاد لو ديستريبيتور دونك هنا غادي يكون ميز على لاليمونطاسيون داكوغ. هنا لاحظوا مزيان لا كوموند ان 4 سيتادير ال1 ديال لا بريسيون غادي تروليا مع ال4. اوكي دونك في هاد الحاله هادي دونك هنا لو فيران غادي يخرج حتى يوصل لاش ل1 3. دونك ال1 3 اون فوا كيوصل ل1 3 شنو غادي يوقع دونك هنايا لا بريسيون غادي تجي هنايا داكوغ. في هاد الحاله هادي المده الزمنيه اللي غادي يستغرق باش يديبلاصا هاد لو ديستريبيتور هي 6 ديال الثواني. اوكي وغادي يدير لنا لا كوموند ان 2 في هاد الحاله هادي لو فيران غادي يرجع داكوغ بلاصتو. دونك اون فوا كيرجع دونك عاوتاني هاد السيكل كيتعاود كيحسب 5 ديال الثواني اكسيونيو. خص هاد زوج ديال الشروط يتحققوا في نفس الوقت اللي كتفرض هاد لا كونديسيون هي الاي هنايا. ديك الساعه يمكن لينا لونسيو كما كنقولوا لا كوموند ديالنا. فوالا دونك هذه اون سوليسيون. تقدروا مثلا هاد لا لوجيك اي ما ديروهاش يسوفي انه مثلا هاد لو ديستريبيتور مع هاد الكابتور هذا يكونوا اون سيري. اوكي دونك هذا حل ممكن ديروه. فوالا دونك اون باس لا نوفيل بارتي. دونك هذه مهمه حتى هي دونك تقريبا عندها نفس الاهميه ديال لو ديستريبيتور حتى هي كتعطينا اون فورم ديال طومبوريزاسيون ولكن هاد لا طومبوريزاسيون هادي كتكون باغ بريسيون. دونك غادي نشوفو كيسكو سا في دير. الوغ هادي كتسمى لي ديستريبيتور ا بريسيون ريغلابل اولا لو نون ديالها اللي كيتستعمل بزاف هو سوباب دو سيكونس. دونك لو سامبول ديالها هو هذا. كاين دي سامبول اخرين دونك كاين بليزيور سامبول فرانشمون في هاد لا بارتي هادي ما كاينش كل فابريكون عنده الا بغينا نقولوا ان سامبول. حنا باش كنميزوها المشترك بيناتهم هو هاد الرسور هذا. دونك هاد الرسور الي فاريابل سيتادير ان لو كوبل ديال هاد لو رسور هذا راها كتكون فاريابل لا فورس ديالو كتكون فاريابل. On va voir ça. Alors, un distributeur à pression réglable, communément appelé soupape de séquence, ok, est conçu selon le même principe qu'un distributeur 3/2. Donc, il y a un distributeur 3/2. الفرق الوحيد اللي قلنا هو هاد لو رسور اللي كيكون لو رسور درابيل اللي كيكون ريغلابل c'est-à-dire كتكون واحد الفيس هنايا داكوغ une vis de réglage permet de faire varier la force du ressort.
Alors, le signal de pilotage اللي كيكون هنايا peut enclencher le distributeur selon la gamme de pression. Ça marche. Donc, كتمشي من 100 حتى ل 800 كيلو باسكال او ل 0.1 حتى ل 8 بار. دونك هنايا هاد الاخر كتغير سولون لو ريغلاج ديال لو غوسور. اوكي هاد لا بريسيون دو كوموند كتغير على حساب ريغلاج دو غوسور. يعني بغينا نكومونديو ب 1 بار دونك هنا كيكون واحد الريغلاج سبيسيفيك. بغينا لا كوموند تكون حتى كتوصل ل 3 بار دونك هنا في هاد الحاله كنزيدو لا فورس ديال هاد لو غوسور دو رابيل افيك لا فيس ديالو. الوغ لو شيما ديالو تقريبا هو هذا لو شيما سينوبتيك او لو شيما دو برينسيپ ديالو هو هذا. دونك هنا ديتيكسيون دو لا بريسيون دونك هنا لا كوموند هنا لو غوسور ريغلابل. اوكي الوغ اون فوا كتوصل ديك لا بريسيون كتطلع وكتقدر تغلب على هاد لا فورس ديال الغوسور في هاد الحاله هادي. دونك هادي غادي شنو غادي يوقع لهاد الغوسور. دونك هنا غادي تكومبريما غادي تضغط وفي هاد الحاله غادي بوسي هاد زوج ديال لي ممبران اللي عندنا هنايا. اوكي دونك هادو غادي ديكالاو في هاد الحاله لا بريسيون اللي كتكون جايه من هنا غادي تمشي وتجي من هنا. وفي هاد الحاله هادي ما غاديش تخرج من هنا. علاش؟ لان هادي غادي تكون مسدوده. داكوغ لي شابون هنايا غادي تكون مسدوده. في هاد الحاله هادو فاش كيديكالاو لا بريسيون غادي تخرج من هنا. فوالا دونك هذا هو البرينسيپ ديال هاد la soupape de séquence. Alors un exemple هنايا ديال détection ديال la pression. alors هاد لا soupape de séquence ديجا باش تفهموا مزيان لو برينسيپ ديالها ولا علاش كتستعمل. alors ناخذوا في هاد لو شيما مثلا ومن بعد غادي نشرحوه. دونك فاش كتخرج مثلا هاد لو فيرا هاد لو فيرا كيستعمل مثلا هنايا في لاتيج ديالو في لو بو ديال لاتيج ديالو كيكون مثلا واحد اون بياس ولا اون ماتريس اللي كتغرافي لنا شي كتابه ولا شي رمز كتغرافيه على مثلا على واحد لا سيرفاس ديال مثلا ان ايكيبمون ولا اون بياس. داكوغ دونك هاد لاكسيون ديال لامبريسيون او هاد الضغط هذا اللي كيديروا هذا كيكون سولون واحد لا بريسيون معينه. داكوغ في هاد الحاله حنا شنو عارفين على هاد لو ديستريبيتور اولا لو فيران انه فاش كيخرج لا فان كورس ديالو شنو كيوقع هنايا كتزاد واحد لا بريسيون. اوكي وفي هاد الحاله فاش كتزاد هاد لا بريسيون هادي اوكي دونك هنايا كيولي مثلا واحد لا فورس كتزاد هنايا في لا سورسي ديال هاد لو لاتيج. في هاد الحاله الضغط اللي كيمارسو هاد لو فيران على داك لو كومبوزون ولا ديك لا بياس كيطلع. دونك حتى كنوصلوا لداك لو سوي اللي بغينا. داك لو سوي ديال لا بريسيون اللي كافي مثلا باش نغرافيو مثلا واحد الكتابه ولا واحد مثلا غير شي ايتيكات ولا شي سميه ديال شي ماركه ولا اون دات ديكسبيراسيون. دونك خاصها واحد الضغط معين داكوغ باش تغرافا مزيان. دونك في هاد الحاله كنستعملو سكون نابيل هاد لا سوباب دو سيكونس. فوالا دونك هنا نشوفو البرينسيپ ديال لو فونكسيونمون. الوغ لو سيركوي ديال هاد لا فيغور 348 بون انا محطوط السميه ديالو سي با غراف. دونك ها هو اون فاس. Voilà, donc alimente le vérin avec une pression de travail précise. Le distributeur à pression réglable détecte la pression soumise du côté du piston du vérin. Ok, donc là, on a détecté la pression. On a le manomètre qui me نقراو ديك لا بريسيون اللي كاينه هنايا. من هذا المانومتر نقدروا نريغليو هاد لو كيما نقولوا نقراو هاد لا بريسيون ونريغلو مثلا هاد لا فيس اولا لو فيس اللي كيتحكم لنا في هاد لو غوسور دو رابيل حتى كنوصلوا لديك لا بريسيون اللي بغينا. كنبقاو نجربوا دونك حتى كنوصلوا لديك لا بريسيون اللي بغينا. الوغ دي كو سيت بريسيون ايت اتانت اون فوا كنوصلوا لديك لا بريسيون اوكي يعني فاش كيخرج الفيران كتزاد. هنا قلنا لا بريسيون في هاد لا شومبر. رجعوا لديك لي كيسيون ديفالياسيون راه فيها. دونك هنا في هاد الحاله هادي اون فوا وصلوا ديك لا بريسيون شنو كيوقع. دونك غادي ديكلونشي هذا وغادي يعطينا لا كوموند بالنسبه لهاد الفيران باش يرجع لا بوزيسيون ديالو. اوكي وهنا كنزيدو واحد لي ترونغلومون او واحد ريغولاتور دو فيتاس. اوكي باش هنا كنتحكموا في هاد لا فيتاس هادي باش يخرج بواحد لا فيتاس معينه وفي نفس الوقت باش هاد لا بريسيون ما تطلعش دغيا. لان الا طلعت دغيا دونك يعني لو ديبي كامل داز هنايا والريح كامل داز في واحد المده زمنيه اللي صغيره. في هاد الحاله هادي يقدر مثلا هاد لا بريسيون كتطلع دغيا بالزربه حتى هي.
اوكي باش نحركوا هذا الفيران باش يخرج. دونك حتى هاد لا بريسيون غادي تطلع بالزربه، وفي هاد الحاله يقدر مثلا قبل ما يوصل هاد لو فيران داكوغ، لان هنا قلنا لا بريسيون غادي تطلع بالزربه، دونك لاحظوا مزيان حتى هنا لا بريسيون غادي تطلع بالزربه. دونك وقبل ما يوصل هاد لو فيران دونك هنا غادي يولي يكوموند، غادي يفتح هاد لا سوباب سيكونس غادي تفتح، وغادي ترجع لنا هاد لو فيران يقدر قبل ما يوصل لبلاصتو. اوكي دونك هذا هو لو بيت من هاد لا كيستيون. داكوغ هنايا هاد لا كيستيون هادي الهدف منها انه نلقاو مثلا واحد لاميليوراسيون باش نتفاداو هاد المشكل هذا. اوكي الوغ دونك هنا غادي نرجعوا لهاد لو بوين هذا. دي كو سيت بريسيون ايت اتانت سولون لو ريغلاج دي روسور دو ديستريبيتور لو رابيل دو فيران سيفيكتي. ولكن هنا لاحظوا مزيان راني سطرت تحت منها هنايا، خصنا نردو البال لحاجه وحده، وهنا او هاد لا بريسيون اللي حنا خدامين فيها هنايا اللي عندنا هنا ديال لاليمونطاسيون خاصها تكون كبر من ديك لا بريسيون اللي حنا ريقلنا عليها هاد لو ديستريبيتور. مثلا حنا الا كنا خدامين هنايا بزوج بار وهنا ريقلنا هذا باش يخدمنا على 3 بار، هذا راه معمرو غادي يفتح، فهموا ولا لا؟ دونك هنا سيتادير انه لا بريسيون اللي كاين هنا خصها ضروري تكون صغر من هاد لا بريسيون ديال لاليمونطاسيون، sinon le rappel du vérin devient impossible. فوالا دونك لا كيستيون اللي هضرنا عليها يلا دابا انه خصنا نموديفيو هاد لو شيما باش نتفاداو المشكل انه لا بريسيون داكوغ كيما نقولوا تقدر تطلع نوصلوا لديك لا بريسيون سورتو بالنسبه لي بريسيون اللي كيكونوا صغارين في هذا الريغلاج هذا. وهذا الريغلاج هذا قلنا حنا ماشي حنا اللي كنتحكموا فيه بالضبط، مي هذيك لوبيراسيون اللي كدار هنا، هذا الضغط هذا اللي كيكون هنا هذا راه كيكون مفروض. مثلا الا كنا غادي نكرافيغو شي حاجه بسيطه راه كيقول لك ما خصكش تعدى لي واحد لا بريسيون هنايا ديال واحد 0.5 بار، حنا خصنا نريغلو ديك 0.5 بار هنايا سا مارش. الوغ كاين دي بياس اللي كيقول لك لا، مثلا سيرتو بالنسبه باش كنكرافيو شي حاجه في شي بياس ميتاليك وخصها واحد الضغط اللي هو كبير، في هذه الحاله هنا كيقول لك بانه هاد لا بريسيون هذه خصها تكون كبيره، في هذه الحاله حنا كنريغلوها هنايا. اوكي دونك حنا بالنسبه مثلا سورتو بالنسبه لي بريسيون الصغار، دونك هنا يقدر مثلا هاد لا بريسيون دغيا توصل قبل ما حتى يخرج هاد لو فيران كومبليتمون دغيا توصل، واخا حنا راه دايرين هاد الريغولاتور دو ديبي. في هاد الحاله الا وصلت ديك لا بريسيون دو كوموند ديال هاد لا سوباب سيكوند، في هاد الحاله راه يقدر يرجع لو فيران قبل ما يوصل لهاد لا كورس ديالو. دونك حنا باش نكونوا مأكدين بانه راه وصل ديك سميتو لا فان دو كورس ديالو، دونك هنا خصنا نديرو واحد الموديفيكاسيون في هذا الشيما. دونك هذا هو لوبجيكتيف ديال هاد لا كيستيون. دونك هنا قال لك موديفيي سو شيما en introduisant un capteur de fin de course servant à commander la soupape séquence une fois la course du vérin est atteinte. دونك هذه une question de cours. دونك حاولوا تقادوا هاد لو مونتاج هذا، تزيدوا عليه شي اضافه باش تاميليوريو la précision la fiabilité ديال هاد لو مونتاج. فوالا دونك هاد لا بارتي هادي ديال لي كومبوزون بنوماتيك دونك تقريبا on a fait le tour. دونك هنا عندنا ان بيتي ريزومي داكوغ تيجمع لنا ولا ان سانتيز على ديك لي بارتي كلهم اللي دازو. دونك هنا si l'on veut transmettre une commande à partir de plusieurs endroits داكوغ، مثلا عندنا واحد لو شيما بغينا ندير واحد لا كوموند من بليزيور اندروا ماشي غير من بلاصه وحده، هنا اون دوا فيغ ابل ا اون فونكسيون او داكوغ بار لونترميز دون سيلول لوجيك. دونك هنا كنزيد واحد لا سيلول لوجيك او اللي كتمكننا انه نكومونديو يا اما من هاد لوندروا او لا ان اندروا اخر. Si l'on veut transmettre une commande à partir de plusieurs endroits simultanément, d'accord, في نفس الوقت، donc هنا on fait appel à une cellule logique A. Alors, بالنسبة la logique A, on réalise une fonction à l'aide d'une cellule logique ou plus simplement en raccordant les composants en série. Soit quand je mets les composants en série ou là une cellule A. Il existe plusieurs façons de faire fonctionner un système. La meilleure façon consiste à prévoir un poste de commande pour rendre le cycle de fonctionnement continu en mode automatique. Donc, la meilleure façon consiste à prévoir un poste de commande, c'est-à-dire la commande directe, voilà, donc la partie de puissance mais à la partie commande. Donc, la commande
indirect. دونك هي اللي كتستعمل يعني في لي مونتاج اللي كاينين تقريبا اون اندستري ديما كنفضلوا لا كوموند انديريكت باش تعزلوا لا بارتي بويسونس على لا بارتي commande. Un temporisateur sert à créer un délai et ainsi à déclarer ou à décaler une action dans le temps par rapport à un signal de commande. D'accord? Donc c'est le rôle du temporisateur. Un distributeur à pression réglable, ou là ce qu'on appelle une soupape de séquence, sert à transmettre un signal de sortie dès qu'une pression de pilotage le permet. C'est la commande par pression. Voilà, donc je finis les éléments. Quel est l'objectif de ces éléments? D'accord, l'objectif en tant que tel, c'est de connaître le fonctionnement de chaque composant qui va être créé. Mais les connaissances كما نقولوا وصلنا ليهم وعرفناهم خاصنا نستعملوهم باش نديرو دي مونتاج اللي هما بلو كومبليكي دي مونتاج اللي كتكون عندنا دي سيستيم كومبلكس اللي خدامين فيهم بليزيور اكسيونور وكيكون مثلا فيهم ان سيكونس كيخدم هاد لو فيران من بعد يخدم منه هاد لو فيران هذا يرجع هاد لو فيران وعاد يرجع الفيران الاخر فاش يرجع الفيران الاخر مثلا تكوموندينا واحد المده زمنيه واحد طومبوريزاسيون ديكلونشا وعاد مثلا يديماري لنا ان موتور بنوماتيك اتسيتيرا دونك هادو سكون ابل لي سيكونسور. الوغ فوالا دونك هادي هي لا بارتي اللي كتهضرنا على هادشي اللي قلت يلاه دابا. Donc dans ce chapitre, vous avez acquis des connaissances fondamentales sur la plupart des appareils qui servent à rendre automatique la commande du système. Donc في هذه الحالة هذه كنا شفنا les composants اللي كيمكنهم انهم يautomatiser لنا un système pneumatique. Donc هنايا il est maintenant temps de rassembler l'ensemble des connaissances apprises jusqu'ici pour concevoir des séquences composées à plusieurs ou de plusieurs actionnaires. Donc هذه هي الوقيته دابا اللي وصلنا ليها انه نبقاو دابا نديرو مثلا دي سيستيم اللي كيجمعوا لنا داكوغ اولا دي سيكونس اللي كيجمعوا لنا بليزيور اكسيونير. دونك هادشي اللي غادي نشوفو باغ لا سويت. وهذه هنا غادي يكون عندنا لا بليبار دي طون سو سون دي زيكزامبل دي زيكزارسيس اللي غادي نحاولوا نرياليزيوهم اترافير دي كايت شارج بحال اللي كنا ديجا شفنا. Voilà, donc après chaque partie, donc on a qu'à dire des exercices d'évaluation. Donc c'est la suite des exercices que nous avons fait المرة اللي دازت. كنا وصلنا la quatrième question d'abord, نكملوا 5e, 6e, 7e. Donc هادو كيتعلقوا بلا soupape de séquence. Alors on a qu'est-ce que distingue le symbole d'un distributeur à pression réglable? شنو كيميز d'accord le symbole d'un distributeur à pression réglable. انا كنقول لكم انه الا شفتوا هاد لا فيديو مزيان اوكي تبعتوها مزيان في لابارتي دو كور هاد لا كيستيون هادي غادي تجاوبوا عليها فاسيلمون اسهل ما كاين. Sixième question, que se passe-t-il si une brusque variation de pression se produit sur l'orifice Z d'un distributeur à pression réglable? شنو كيوقع الا كانت عندنا واحد لا فارياسيون برusque داكوغ يعني مومونطاني يعني كيما نقولوا في واحد المده زمنيه اللي قصيره بزاف لحظيه. شنو كيوقع بالنسبه لهاد لو ديستريبيوتور ا بريسيون ريغلابل؟ حتى هادي الا شفتوا هاد لا فيديو راه هضرت عليها. دونك الا تبعتو مزيان كونسونطريتو مع لا فيديو مزيان راه شفت راه هضرت عليها في ليكسبليكاسيون ديال هاد لا سوباب سيكونس. Que se passe-t-il بالنسبه لا 7e question فيها الاول بي que se passe-t-il si la pression du réseau de distribution baisse en dessus de la pression d'accord de réglage d'un distributeur. يعني فاش كتكون عندك لا بريسيون ديال الريزو اولا ديال لاليمونطاسيون كتكون صغر من لا بريسيون ديال الريغلاج ديال هاد لو ديستريبيوتور اولا ديال لا سوباب سيكونس اشنو كيوقع. دونك حتى هادي يلاه هضرت عليها وما غيكونش عندكم اشكاليه باش تجاوبوا عليها. دونك هنايا سي ان ريزومي اوكي لاحظوا مزيان ليكزارسيس ديفالياسيون. دونك هنا كنيفاليو داكشي اللي كنا شفنا دابا. الواحد الا جاوب على هاد لي كيسيون سيتادير راه استوعب داكشي وكان متبع مزيان. الا لقى دي ديفيكولتي سيتادير راه ما كانش متبع مزيان اولا شي حاجه زهقاتلو بهذا المعنى هادي. Que faut-il faire pour remédier à ce problème؟ يعني هاد المشكل هذا داكوغ
هنا الحل ديالو شنو هو، شنو يمكن لينا نديرو باش نحلو هاد المشكل هذا. هادي راه سي سامبل باش جاوبو عليه. فوالا دونك هنا عندنا ان اكزرسيس ديال لا سوباب سيكونس. الوغ شنو هو ليكزرسيس؟ لوبيراسيون قال لك اسيدي هنايا في هاد لو شيما كيف ما كتوضح هاد لو شيما كونسيست ا استومبي. فاش كنقولوا استومبي يعني كندير واحد الضغط على دي بياس داكور، سوا غرافي ولا امبريمي ولا ماركي. المهم سي ليكيفالون ديال استومبي، لاكسيون ديال استومبي. On a consiste à estamper une pièce à l'aide d'une matrice actionnée par un vérin double effet. On a une matrice, d'accord, actionnée par le vérin double effet. La matrice doit sortir et frapper la pièce lorsqu'on actionne un bouton poussoir. Une fois atteint une pression pré-réglée, le vérin doit revenir automatiquement. يعني فاش كندير واحد البوطون بوسوار ديال دي بارسيكل مثلا، دونك هاد الفين غادي يخرج وهاد لا ماتريس غادي تكرافي لنا اولا غادي تضغط لنا على هاد لا بياس اللي كاينه لتحت، ومن بعد شنو غادي يدير؟ دونك غادي تبقى ضغط عليها حتى كنتاكدوا بان لا بريسيون ديال الضغط وصلت لديك لا بريسيون دو ريغلاج اللي حنا ريغلناها بديك لا سوباب دو سيكونس. اون فوا كتوصل ليها دونك في هاد الحاله لو فيغان revient automatiquement. Alors la pression d'estampage maximum doit pouvoir être réglée. C'est-à-dire la pression maximum donc هنايا غادي خصها تكون ممكن انها تريغل. D'accord, c'est simple, c'est-à-dire انه هنا غادي نستعملو واحد لا سوباب دو سيكونس. Alors on a proposé deux solutions. La solution sans capteur de fin de course ou une solution avec capteur de fin de course. Voilà, donc هنايا حاولوا تلقاو هاد زوج ديال لي سوليسيون. دونك سي سامبل، هاد المونتاج هذا ما فيهش تعقيدات بزاف. دونك essayez de faire هاد l'exercice il est important. Donc par la suite قلنا غادي ندوزو لي سيستيم بلو كومبلكس اللي غادي نخدمو فيهم plusieurs séquenceurs اولا plusieurs actionneurs en même temps، وكنديرو واحد لا سيكونس بحال ان سيستيم سيكونسيال، يعني حاجه كتبدا مور حاجه. داكوغ هنا نقدروا مثلا نخدمو دي غراف سيت بالنسبه اللي كيعرف لي غراف سيت. دونك هنايا غادي نشوفوا هاد لا بارتي هادي من بعد ان شاء الله. Voilà, donc c'est tout pour la séance هادي. Donc essayez de faire de lire la vidéo attentivement. تقدروا تعاودوا له دو فوا حتى تميتريزيو مزيان. الا شي حاجه ما فهمتوهاش رجعوا لا فيديو واللي سمعوها مزيان. ولا عندكم دي كيسيون vous pouvez me contacter sur WhatsApp او لا poser des commentaires هنايا في لا فيديو سواء sur le groupe Facebook او لا في اليوتيوب. D'accord. Yallah, Shabab, bon courage. Assalamu alaikum.